شيرين، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وصحتكم مزيانه. دونك اليوم نهار الاربعاء، فلوق جديد غتشوفوني ندير هاد المشيطه. الوغ اليوم كما شفتوا وسبق وريتكم ما كانش عندي نهائيا الوقت فين نهضر معكم، حيت جافي ان رونديفو مع واحد لا باسيونط. دونك مشيت شفتها ورجعت دغيا واليوم صبحت خدامه، دونك خدمت شويه، مشيت عند لا باسيونط وعاد رجعت، ولكن ما خرجتش هكا. هاد المشيطه عاد درتها دابا جوست بور بروندر دي فوتو هكا الانستغرام. و جو مي سوي دي بويسكو انا جو سوي ديجا ماكيي ولابسه وكلشي، ما فيها باس ندير غير ان تروك بحال هكا ولا شي حاجه، المهم اختراع بور بروندر كيلكو فوتو. الوغ اليوم ان شاء الله دابا راه مشى الحال فريمون، الصباح كامل مشى ليا كما كتشوفوا، ما ديتكمش كاع معايا حيت ما كانش فريمون عندي الوقت، كانت عندي الخدمه بزاف وكان عندي لو رونديفو. دونك جي اسيي هكا نفيلمي لكم غير الفطور. خديت ان بوريج و اومليت، حتى اتاي ديالي ما شربتوش، يلا غادي نديروه دابا اونصومبل. مازال ما شعلتش، فهمني شعلته. الوغ يلا دابا درت الماء يسخن، غادي ندير واحد الكويس ديال اتاي، المهم ماشي اتاي مغربي ولكن غندير اون تيزان. انا اتاي مغربي كيعجبني ناخذو هكا في الفطور ولا في الكوتي يعني مع شي حاجه نشربو هكا، مع مسمان مع خبيات مع شي حاجه، مي باش نتنشوا عليه هكاك غير بوحدو نو. ما عرفتش. ولي تيزان لا كيعجبني بحال دابا يكون فيهم ليغو، مثلا شي وحده ديال فاني، شي وحده ديال انيس، شي وحده ديال، المهم يكون فيهم ليغو، داكشي كنتمتقوا. الو غادي ندير هذا ديال فانيلا، هاد لا مارك لي تري كونو ديال لي تيزان، زوينه كناخذها من مرجان ولا من كارفور، دائما كاينين. دونك نديرو لا تيزان ديالنا وعاد ابري نرجع معكم. وها هو اتاي ديالي وجات ساسون لا فاني. الو هاهي لا مارك زوم. الوغ غير باش الا الناس زعما حيت ما عرفتش، المهم الا كنتو غتسولوني عليه راه موجودين في لي كونط سورفاس كارفور مرجان وكلشي. داكشي ديال الفطور هو باقي هنايا كيتسناوني هاد المعينات، ولكن اوغوزمون اليوم صبحت فريمون على الكوزينه نقيه. دونك مازال عندي الخدمه. وكي ديال الخدمه غادي نمشي نتنشوا على هاد الكويس هذا ديال اتاي. هو بس حطيته هنا. دونك غادي نخدم شي شويه وعاد ابري نرجع معكم. انا رجعت معكم. دونك دابا دخلنا الكوزينه. اول حاجه غنديرو غنجمع داكشي ديال الفطور باش فطرت، نغسلو المعينات وعاد ابري ندوزو باش نوجدو الغديوه ديالنا ان شاء الله. الوغ حطيت لكم درت معكم دابا شي شويه في انستغرام بالنسبه للناس اللي متابعيني على الكونت ديالي ديال الانستغرام. الناس اللي ما تابعينيش ما تنساوش تابعوني على الكونت ديالي، غنخلي لكم هنايا. الوغ خليت لكم ان سونداج باش نعرف الوقيته اللي كتناسبكم باش نحط فيها لو فلوغ، وكما سبق قلت لكم في لا ستوري ديال انستغرام. دابا كنحاول انني ننزل لكم فيديو نهاريا نهار لا، جو في دو مون ميو صراحه. وهذا وسولتكم في لو سونداج فوقاش تبغيو نبقى نحط لكم لي فيديو، واش جوايه ديك 6 ونص او جوايه ديك 7 ونص 8. الوغ بور لو مومون صافي تقريبا واحد 30 مينوت باش حطيت لو سونداج، والاغلبيه شي واحد كيصوني ما تلاقيوش. المهم شي وحده ديال داكشي ديال باراميديكال جايين يديروا لا بوبليسيتي. حطيت لكم ان سونداج ونبغي حتى نتوما زعما نعرف الناس اللي ما عندهمش انستغرام خليو لي في لي كومونتير هكا فوقاش تبغيو تبقاو تشوفوا لي فلوق ديالي. بور لو مومون قلت لكم لو سونداج الاغلبيه بغاو جويه ديك 7 ونص 8. المهم غادي نشوف ديسي لا فان دو لا جورني ان شاء الله، وغدا غادي نحط لو فلوغ مع الاغلبيه على جو فوتات. صافي مازال ما عرفت الصراحه شنو غادي ندير للغدا. عندي بروشات ديال البولي شريناهم البارح، وعندي الخضره ما عرفتش نقدر ندير بروشات ديال البولي وندير هكا مع خضيره ولا المهم بقاو معايا.
الوغ فكرت قبل ما نبدا نغسل الماعن غادي نماريني الدجاج ديالي باش نخليه هكا باش كومسا يطلق ليا في ديك القامه اللي غادي ندير. الوغ بوغ لاسيزونمون غندير شويه ديال الملحه، شويه ديال البزار، شويه السكينجبير، تومه بودر، شويه ديال الحار، هي هذاك بودر شويه فريمون شويه، لا موطارد لونسيان كتجي معاه رائعه بزاف، وغادي نزيد عليه واحد شويه ديال الزعتر. صافي غادي نخليهم هكا يطلقوا ديك القامه ديالهم صافي. سويته بيديا. عندي جوج ديال هاد القرايه، وحده دايره فيها زيت البلديه وحده دايره فيها زعما زيت الروميه. الروميه فريمون كتخرج ليا مزيان، وهذه بحال خصها تزيد تقب ولا ما عرفتش، المهم كتخرج ليا داكشي مزيان. دونك غادي نشدو ببابي سولفوريزي، غادي نخليه يرتاح. هو اخر حاجه غادي نطيبو، تنطيب الخضيره ديالي. جو بونس غادي ندير معاه الكينوا، شوفوا واش عندي بعدا ولا ما عنديش. هنايا جو بونس كو فوالا خيزو يكون تسلق السلقه. فوالا غنزيد عليه بطاطا، صافي نسد.
الوغ هنايا البنات غادي ندير الكينوا. فات ما بقاش ليا كينوا بوحدو، هذا واحد الميلونج ديال لو بولغور مع الكينوا. شنو سميتو بالعربيه؟ البرغل، هذاك اللي كيطيبوا تواركه. دونك بونس با واش كيبان لكم. فوالا هو كيبان لكم مزيان. دونك الكينوا هو داك الاحمر، هذا سي لو كينوا روج، والبرغل هو هذاك الابيض. دونك صحيين بزاف بزاف، ils sont riches en protéines و moins caloriques، يعني كيشبعوا ولكن فيهم واحد الانديس اللي قليل بزاف، يعني ما كيغلطكمش ولكن اون ميم طون صحي. الوغ انا الطريقه شنو غندير ليه، في واحد الكويسرينه ولا مقيله المهم اللي بغيتو، غديروا شويه ديال زيت البلديه. غادي نشلض هاد نص بصيله حيت ما بقيتش عندي شي اشالوط ولا بصيله صغيره. كوكوط ليها غير باش يبان لكم هنايا. دونك غنزيد عليه شويه ديال الملحه، شويه البزار، تومه بودر. الوغ غادي نخلي هاد البصيله فريمون تتنزل تتشحر مزيان وتنزل، وعاد غادي نزيد عليها الكينوا مع البرغل مع ديك البطيطه وشويه الملحه والبزار والثومه بودر، ونفس الحاجه هنايا. الوغ هنايا درتها في هذه المقله اللي كبيره على هذه شي شويه حيت غادي نزيد عليهم ابخي الكينوا. وهنايا الكينوا روج مع ديك البصيله راهم كيطيبوا، وانا هنايا غادي نجي باش ندير لي بروشيت ديال البولي هنايا. فوالا الوغ ها هو داك الكينوا ديالي مع داك البرغل طابو، صفيتهم شي شويه من داك الماء اللي فيهم، وغنزيدهم على هاد لي كاروط اللي هنايا. غنخليها تتحمر شي شويه باش تجي شي شويه كروكونط صافي. دابا راني شعلت الفران باش ندخل فيه لي بروشيت. انا رجعت معكم. الوغ الغدا ديالي باقي كيطيب تقريبا، كلشي طاب، باقي غير لي بروشيت اللي باقيين في الفران. جيت باش نسقي هاد الغريسات، غادي نضرب بهم كاملين اللي عندي في الدار، غادي نسقيهم و باش كيبقاو يبريو ليا. دابا عرفتي فريمون شحال هادي ما طليت فيهم مع لو ديميناجمون، و فريمون خايده في بزاف ديال الحوايج. دونك كنسقيهم نورمالمون كنسقيهم 2 مرات في سيمين على حسب نتوما لا بيبينيير ملي شريتوها. سولوا مولاها زعما شنو خاصكم تبقاو ديروا لها، شحال مره خاصكم تسقيوها، بزاف ديال الحوايج. وبوغ هاد العريشات ديالهم باش يبقاو كيبريو قلت لكم ونقيوهم ديك الغبره اللي فيهم. كنستعمل الحليب توكور مع هكا اسويتو ولا قطينه ولا شي حاجه، وكنمسح كنفزق وكنمسح فريمون كيرجعوا كيلمعوا. وهذا الحليب صحي ليهم، حتى لا كاليتي ديال لا بلونط زوين بزاف. دونك غادي نمسح لها كاع هاد العريشات ديالها و ميم طون كنقيها و ميم طون سي بيان بور لا بلونط نيت. صراحه كنقرا عليهم شي شويه وتيقول لك فريمون ان النفسيه او لا الواحد اللي كان ساكن في الدار مثلا الا كنتي معصبه ودائما ما طالع لك الدم ودائما كاين واحد لينيرجي نيجاتيف في الدار، حتى لي بلونط كيتاثروا. الله اعلم. المهم انا هادشي اللي قريت. دابا كاع لي بلونط تقريبا اللي عندي في الدار نقدر نقول لكم شي عام وشهرين هما عندي، كنديرهم غير هكا. الوغ هادو ديال الدار عندي، هادي عندي 1 2 3 لا ترويزيام فين حطاها 3. دونك غير خاصني نحطهم في واحد البلاصه اللي كتدخل لها لا لوميير، او ميم طون كيكون فيها الظلام
دونك الظهر راه فاش كتهبط الريدويات في الليل راه ما كاين والو. دونك انا فريمون صبروا ليا. ايوا صافي. هانتوما شوفوا لا بريونس ديال هذا وشوفوا هذا فريمون كترجع كتبري وكيولي داك لو فيغ زوين، يعني لو فيغ ديال لي بلونط اللي كيعطي اون كولور لي زوينه في الدار. هادي يلاه كتفتح ما كانتش وصافي. الوغ هادي نورمالمون خصني نبدل ليها لو بو ديالها. الوغ هاد لو بو كان عطاه لنا واحد صاحب بابا، المهم كان عطانا بزاف وماما وبابا عطاوني انا 3 هما اللي دايره هنايا في الصالون. واحد دايره ليه في لو كوا صالون طو ان شاء الله راه غادي نوريكم كلشي وصافي. دابا هذا نورمالمون خصني نبدلو ندير لها شي واحد اللي كبر من هذا باش تزيد تفتح ليا هذيك وتكبر دغيا، ولكن انا ما ساخياش بهذا باسكو داك لو تيم ديال شي حاجه ناتوريل هو اللي عاجبني فيها. ايوا صافي. المهم نكمل المسيح ديال هذه ونرجع معكم. انا رجعت معكم. دونك الغدا ديالي هو واجد، راني وريت لكم كيفاش جا. غادي نمشي ناكل دابا نتغدى. زدت عليا دابا باسكو جاني البرد شي شويه وجمعت هاد الزعيبيطات حيت جاوني. دونك نمشي نتغدى وعاد نرجع معكم ان شاء الله. انا مشيت تغديت الحمد لله، شبعت تقولت. الوغ كان بقى لي واحد شي شويه ديال لي فريز قطعته كالعاده وزدت عليه شي شويه ديال الماء. غادي نزيد ليه واحد شي شويه ديال السيرو داكار حيت ما بقاش ليا العسل، غير شويه فريمون ماشي بزاف. وغادي نزيد الماء ديال الزهر الطبيعي بيان سور. المهم ما زهر غير قطيره حيت اون توت بوتيت كونتيتي. ريحته شحال رائعه. اي فوالا. دونك لي بو بارون قربوا يوصلوا، ما بقى لهم حتى شي حاجه. انا غادي نمشي ناخذ هذا لو ديسير ديالي دابا، نتكا شي شويه بما يوصلوا صافي. دونك راجلي هو الغدا ديالو واجد، لو بلا ديالو والديسير ديالو ما واجد، نخليهم له حتى يجي صافي. دونك نمشي ناكل هذا وعاد ابخي نرجع معكم. الوغ هنايا كانوا لي بو بارون يلاه دخلوا ونت باش كنوجد ليهم شي حاجه فريمون اللي خفيفه باسكو كانوا ديجا مغدين وكلشي. سي ميم با ان غوتي، غير حاجه اللي غادي نحطوها ونهضروا عليها اطابل. دونك دزت باش كنوجد لا فيرفين، درت الكويسات وغادي نوجد اللويزه ان شاء الله. واوغوزمون فوالا. جو بونس غادي نتعشاو برا، غالبا ما غنمشيو لكاي اف سي حيت كاملين كيحمقنا كاي اف سي وصافي. هادشي اللي كاين حيت بغينا زعما هكا نخرجوا نبدلوا الجو شي شويه، ما نبقاوش غير الدار سورتو كو جاو عندنا وهذا. دونك صافي. الوغ خليت هادشي فريمون اللي كنت لابسه الصباح. فوالا ريان دانتيريسون. دونك خليت هاد الشديده ديالي، خليت هاد لو بول اللي كنت لابسه الصباح، دزت عليا هاد لو كارديكون على البرد، هاد لو ساك ديال سبرينغ ولا كوليت سبرينغ، كنت خديتهم كوليت سبرينغ ليغين لي زيسبا وصافي.
لي شيري حنا يلا دخلنا للدار. هذه 10:30 ديال الليل. تعشينا. المهم صورت لكم بزاف باسكو كنت مع لي بو بارون، خصنا نجلسوا معاهم شي شويه سورتو كو غيمشيو غدا ان شاء الله في الصباح. دونك غير غنفطروا اونصومبل وابري غادي يمشيو. الوغ اليوم مشينا قضينا غرض. دونك خدينا الثلاجه الحمد لله. غدا غادي يديروا لي لا ليفرازون في العشيه باذن الله. و دزنا لياتو غنوريكم شنو خديت من ياتو. داكشي اللي كنت باغا ناخذ ديك المره ما وريتوش لكم. دونك جو في بروفيتي باش نوريه لكم دابا. دونك نوريه لكم وعاد نرجع معكم. واخا عرفتي راه جو سوي ايبويزيت. الوغ هي الخنيسه جبتها هنايا. الوغ غادي نبداو باول حاجه. راني خدامه غير بيد وحده فاش نمشي نجيب التريبي. الوغ خديت هاد لو تروك هذا في لو بلون. جو بونس كو ديجا عرفتو شنو هو. الوغ هذا كيتحط حدا في لا كويزين ديال. المهم كديري فيه هنايا لو سافون ليكيد ديال الماعن. وهنا جو بونس هادي ما غاديش تبقى باسكو هادي غير غتهر الماعن ماشي غتغسلهم. غادي ندير هذيك ليبونج باش كنغسل غادي نحطها هنايا. دونك قلت هكا استيتيكمون زوينه ونقيقيه و سي براتيك. عندهم بزاف ديال الشكيلات مي انا جو تروف كو هذه هي اللي غتجي مع لا كويزين ديالي. ما لقيتش شي وحده اللي تكون في ديك لا كولور كريمي ولا لو بيج. دونك هذه خديتها ب 80 درهم ياك 80 درهم باش خديت هذه. كاينه في اللوينات، كاينه في هذا لو روز هذا، وكاينه في واحد لو فير تا هو زويون. وانا جي اوبتي بور هاد لا بلونش. فوالا ثاني حاجه خديت هما هاد لي تروك هادو ديال الحمام. الوغ هادو ما كاملينش انا نشرح لكم حيت هاد لو موديل هو اللي عجبني صراحه. كاينه هادي وكاينه هادي وكاينه هادي ديال الصابون. ما عرفتش واش غادي يبان لكم. المهم بحال كيعطيك ان ريفلي فيه اللوينات. جو بونس كو باين والله اعلم. المهم انا جاني هاد لو موديل اللي اوريجينال. كاين عندهم بزاف ديال لي موديل اللي كيحمقوا فريمون زوينين، وانا عجبوني هادو باسكو جو تروف كي سون تري تري سامبل. وبغيت هاد لا كولور هادي زوينه، جاتني بحال المرايه وفيها هكا لي كولور. الوغ هادو نورمالمون فيهم 4 ديال لي بياس. كاينه هادي ديال الصابون، هادي ديال الصابون ديال الحجره، وكاينه هادي فين كتخشي نورمالمون دونتيفريس، وكاينه هذيك الاخرى اللي بحال هادي وكتكون فيها تقيلات ديال لي بروسادون. سوف كي هذيك تهرسات ليهم وهذا ما بقاش ليهم اون ستوك. الوغ كو انا كنت باغا فريمون هاد لو موديل هذا. دونك قلت لهم الا بغيتوني زعما ناخذ ديروا لي اون بتيت ريدكسيون. كان ب 140 درهم وخلاونا 110 درهم. 30 درهم اللي حيدونا. دونك 110 درهم باش خديتو هذا صافي. ومازال غادي نرجع ناخذ واحد اخرين بوغ الحمام اللي عندنا هنايا في لا شومبر كوشي. دونك هادو هما جوج حوايج فريمون اللي خديت. اي فوالا لي شيري. دونك كانوا هادو هما لي بيتي زاشا اللي درت هذا النهار هذا. ما درناش بزاف غير جبنا دويره بد ما يجينا الجوع باش مشينا تعشينا برا وصافي. هادشي اللي كاين. الانستغرام ديالي ما تنساوش تابعوني عليه. بالنسبه للبنات اللي يلاه التحقوا بينا على القناه تما كنكون بلوز اكتيف وكنهضر معكم بريسك تو لي جور وكنبارطاجي معكم دي ريسيت وبزاف ديال الحوايج. دونك الا غبرت عليكم هنا في يوتيوب شي نهار غتلقاني في انستغرام ما تيزيتوش انكم تمشيو تعاونوا معايا فيه. و لا فان ديال الفلوق ديالنا وصلات واخا ما كنسخاش بكم. وشكرا بزاف على لي كومونتير ديالكم والدعم ديالكم الدائم. كنبغي نشكر كاع الناس اللي يلاه التحقوا بنا على القناه. كنبغي نشكرهم على الثقه ديالهم وحيت اختاروا يتفرجوا في المحتوى ديال الفيديوهات اللي كنحط. ان شاء الله من هنا لقدام نزيد نطور من المحتوى اكثر واكثر ان شاء الله باذن الله. دونك الناس اللي مازال ما تابوناوش ما تنساوش تدعموني بالاشتراك هكا غنزيدو نكبروا العائله ديالنا اكثر واكثر ان شاء الله. كنبغيكم بزاف ونتلاقاو من هنا لو فلوق الجاي ان شاء الله. غرو بيزو. تشاو تشاو.